حنايا انا انت عندنا ثلاث شخصيات. عندنا شخصية اللي يعرفوها الغاشي، كي تخرج انت بلال الزنقة واش تقول الناس؟ تبسم لهم، السلام عليكم، صباح الخير، جنازه تلعبها حزين، في الفرح تفرح لهم. واش يعرفوا عليك؟ يعرفوا عليك هذيك الحاجة. هذا واش يعرفوا منك؟ يعرفوا منك نقولوا 20%، بالك نقولوا يعرفوا منك حاجة قليله، يعرفوا غير الحاجة المليحه اللي عليك، ما يعرفوكش en fin de compte، يعرفوا غير الحاجة المليحه عليك، انت تبين غير الحاجة المليحه للناس الغاشي. ومن بعد عندك شخصية واحدة اخرى، الشخصية الواحدة اخرى هي تاع الناس اللي قراب ليك. انت يا بلال مع من؟ مع يماك، مع اختك، مع اولادك. شخصية واحدة اخرى. اه bien sûr، هادوك واش يعرفوا؟ هادو يعرفوا 50 50%. صافي، في الثانية بالاحتكاك واش يصرى؟ يولوا يعرفوا نصك، على بالهم عقليتك، الحاجة اللي مليحه، الحاجة اللي مش مليحة، وقت تزعف، وقت ما تزعفش، الحاجة اللي défaut تاعك، نقائص، يعرفوا 50%. الشخصية الثالثة عندك 20% واحد ما يعرفها، يعرفها غير ربي وانت. خرايب تاعك، شايف خرايب تاعك ما تعرفهمش، شكون يعرف؟ ما يجيبهم تبينهمش. même الوالدين ما يعرفوهم. même الوالدين ما يعرفوهمش، قليل تما الوالدين. ممكن الزوجة كش ما découvrir بتخبيها، هذا كش ما تحكمك تجبد عليك des atouts، امور منها. هذه 20% واحد ما يعرفها. دوك الناس كي يجوا يخطبوا عادة، كي تروح تتزوج تعرف maximum 50%، كي تقلع خلاص 50%. 50% خير منين تجيبها؟ منين تجيبها؟ منين تجيبها 50؟ لازم تعرفها، تعرف شويه، تدي des indices. انت يا بلال انت نصك ديالك والنص ماشي ديالك. انت نصك عقليتك، انت بلال تحب حاجة هكذا، تميل لهذه، d'accord تاعك. النص الثاني ماشي ديالك، النص تاع الشخصية تاعك تبنى في الحومه، تبنى في الوالدين، تبنى في الدار، الطريقة تاعك تاع الماكله، الطريقة تاع اللبسه، كيفاش تتصرف، كيفاش تتعامل، هادو كاع تغرسوا فيك في الدار. صافي، حنا كي نروحوا affaire تاع الزواج واش نديروا؟ كي نروحوا نسقسوا على الدار، علاش واش نحوسوا؟ انا نحوسوا على 50% الاخرى. ايه، شكون صحابو؟ حومتو، فاميلتو، عنده خاوتو ما عندوش خاوتو، عنده خياتو ما عندوش، تلقيه مزوجين، باباه معاود زواج، لا لا. شفت les détails هادو كاع رانا نديكوفري في النص الثاني. الجو الوالدين واش يديروا؟ الوالدين يقدروا يقصروا مع الطفلة ما يجبدوا في النص الثاني. هي ماهيش منتبهه ويقول لها واش عنده بزاف خياتو، عندهم دراري ما عندهمش دراري، ساكنين هنا مش ساكنين، قراو ما قراوش، راهم يجبدوا في النص الثاني. الفاميليا، دراهم ميسوري الحال ماشي ميسوري، mode de vie، واش من طوموبيل عندهم، حبك des indices. صافي، مستحيل قرار كيما هذا تاخذه وحدك انت صغير ما تعرفش، تعرف غير un côté.